سلام بنات، غنتلاقاو في فيديو جديد هذا النهار. واش نظلمه ولا ما نظلمش؟ نجيو هكا تعيلي حسن مع الكوكي كيكا بغات تنوض. بون مرحبا لا بابا بارلا افيك تا بتيت سور سيل تو بلي. قلت لكم غادي نتلاقاو في فيديو جديده هذا النهار. ايناس فو با بارلي سكري يا حبيبه كيداب، عرفتي فريمون ملي كيبداو كيدابزو الفمور راه شي حاجه ماشي عادي. لا فيديو ديال هذا النهار سي بحال اللي كندير دائما في كل سفره، سي لو فواياج تو سامبلومون لا بريباراسيون ديال لا فاليز. سوف كو هذا النهار فيو انني وجدت اون غروند بارتي ديال لا فاليز البارح و سي ريان دو سبيسيال انني جمعت، مي فيو كو بغيتوني نوريكم لا بريباراسيون داكشي كامل قلت اوكي. مي هذا النهار غادي نبداوها ديفيرامون. سي اول حاجه غادي نمشي نشري داكشي اللي خاصني، حيت راكم عارفين في كل سفره ما عرفتش غير انا بوحدي الصراحه ولا بزاف، مي في كل سفره كتكون ناقصاني شي حاجه خاصني نمشي نشريها. دونك دابا ملي جمعت لا فاليز البارح درت نوت وكتبت فيه لي تروك اللي ناقصيني خاصني عاد نمشي نشريهم. باغ اكزومبل مالك خاصني ندير لها الشابو لا بوي مال الحبيبه مالها elle te pousse ça fait ne la touche pas. عرفتي مالك واحد البحاطيه هذيك كتبقى دونك قلت لكم فوالا. دونك بالنسبه لكل واحد خاصني نديرو شي حاجه خاصني نشريهم. دونك قلت نبداو بهاد لابارتي هادي وعاد ابخي ديك الساعات نوريكم مي فاليز مجموعين. واخا الصراحه شفتوهم دو فوا ما غاتكونش شي حاجه مبدله سوف ان بوتي تروك درتو هاد النوبه هادي ما مسنساش كنديرو. اي بي فوالا دونك جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تعجبكم و ا تو تالور هانتوما معنا هاد النهار. شو اتون جو في بارلي بون لي في حنا جينا للشوبينغ سيكو واش في الاولى لا انا اللي درت الفراجو بزاف شنو بغيتي تدخلوا عاد كيبان لك القضيه. بون اول حاجه اللي بغيت سكو غادي ندوز لهنايا الميدي ماركت. عندهم واحد ان فيت جو سي با واش كاينين البنات اللي بحالي مي اللي عندهم مشكل اللي كيبداو ما بين فخادوم ملي كيتلاصقوا فخادوم فهمتي. بون كيتلاصقوا فخادوم ملي كتكون لابسه اون غوب كيبداو فخادوم كيتحكوا. تو فوا كاينه اون بوماد اللي كديرها دونك واخا كيتحكوا فهمتي ما كتصدبرش. دونك غادي نمشي نشوف واش غادي نلقاها هي الاولى و ابخي غنشوف الشابو الملك الشابو الملك وصافي هادشي حد الان اللي عندي حيت خاصني نبقى هازه التليفون باش نبقى مفكره سينو ما عمري ما كنتفكر وبغيت ندوز لفاندنبورغ وهذا حيت خاصني بوكلور بوكلور لشعري مي باقي ما خديتو ومازال جازيت واش ناخذو ولا ما ناخذوش حيت كنخاف نحرق شعري وصافي هادشي اللي كاين. المهم هانتوما معايا بحال اللي قلت لكم قبيله. ملي كتكون كتقلب على شي حاجه c'est pour c'est un sac pour les pieds. Ils vont pas déménager leurs pieds quand même. هادو الا كانوا عينيكم كينشفوا سي سوبر بيان سي دي لارم ارتيفيسيال وهذه هي لا كريم اللي قلت لكم سي اون كريم ايزولونت ريباراتريس ديال اورياج. elle permet d'isoler réparer et protéger vraiment الا كانوا كيتحكوا لكم في خاطكم وداكشي très pratique. Je vous présente le magasin préféré d'Inès. Inès كتدخل لهنا كيتلفوا لها 3+3 gratuit. بون تلمو هي لي ستيكات مقابض كي ما بقيتش عارفه شنو غنختار. ياك مالك لا لي دودو يا با لا بروموسيون فوالا. بون سي ريان دو سبيسيال غير مقابض للبنات. سا جي بري هادي البنات سا فو دير ايناس فو دو. بون هادي هكا بور لي شوفو ou la cicate. C'est tout, rien de spécial. Moi je peux pas choisir ce que je veux. Ouais, malheureusement. C'est dommage, Inès. Aussi le magasin de moi est fermé. Un chat? C'est petit. C'est petit. Alors, et c'est l'autre à Inès? Là. Non, هذا ما صالحش. يلا et c'est l'autre encore? Et c'est le troisième? يلا اجي مالك اجي. اوه
هذا كبير. برافو بيبي. Non, ça va pas. On serait facilement c'est nous. Allez, on va prendre le... Bon, deuxième magasin préféré d'Inès. C'est pas un magasin. Ah, c'est quoi? جالسة كنتسنى إيناس. سمعتيو الزغنانة ديالي؟ كتبغي حتى هي تبان في الكاميرا. بونجور. داك تو ريستي لا. دابا خاصني الشابو ما لقيتوش عند طابالوي. جيسبيغ نلقاه عند او بيبي ولا في سميتو سيرجون ماجور. جيسبيغ. فوالا. هاد النهار باش غندوزو في الزنقة. المهم البنات ما تضحكوش، لقيت هاد لا جوب هادي في اش ام. المهم ما خاصهاش كبوط بيض حيت هكا حمرا جيت بحال اللي هاربه ما عرفت منين. مي صراحه جيت واش زوينه ولا ما زويناش. الا شفتو لي لابساها غادي تعرفوها زوينه. فوالا اتون حبيبه البنات جيت الاكسيون. هاد النهار في انستا ستوري هضرت لكم على واحد لو ماسك نتاع رجلين فريمون قشر لي رجلي ورجعت رجلي بحال لابو دي بيبي، وقالوا لي البنات راه كيتباع في اكسيون دونك جيت نشوفو في اكسيون فين هو. اي اون ميم طون خاصني ناخذ بغيت ناخذ ان فيت لو سو نتاع البحر وديك الشيء الملك والاناث من لهنايا. اطون حبيبه من لهنايا كوم سا فوالا ماشي تمشي تما عاد تقلب عليه. اون بليس تو بي لو بري شير الوغ كو انا في اكسيون ما عرفتش شحال تلقى. غنوريه لكم فوالا ايناس مع بابا. نقلبوا على الماسك. بون كاينين بزاف. هذا لو فامو ماسك او شاربون باقي ما عمري ما جربته. هذا ما عرفتي علاش. المهم باش تشوفوا لي بري تكون عندكم اون ايدي على الثمنات. بون بانوا لي هنايا غير لي ماسك بور فيزاج، ما باليش ديال الرجلين. بوتيت فهمت اخر. انا هنا كاينه لاباري ديال الرجلين. Il n'y a que une crème chauffante pour les pieds, crème pour les pieds. Exfoliant. Coucou Malak. Alors je vous montre. خدينا لا بوي en fin de compte انا في ديكاتلون ما لقيت هادي 4 اورو وهادو هذا ليا وهادو ما مدينش 1 اورو فريمون 66 سنت ولا 90 سنت. فوالا وعاد اللي مالك في يديها نشوف مالك لو بتي سو ديالك جو سي حبيبه. فوالا دونك فريمون بون افير. هو دابا خلاص يا بلان دو موديل. بون هاد لي بيسين هادو كيتباعو عندنا في المغرب جو بونس 120 درهم 150 درهم. فوالا بلان دو شوز. انا كنت باغيه الفلامون غو ساعه محاولش غنلقاه ما لقاش هنايا. البنات الا حداكم شي اكسيون عندهم دابا جابوا هاد لي بيغا بيتزا. اتون بيبي ديالي كديرها في الفران وكطيب فيها باش تجيك بحال اون بيتزا تراديسيونيل وخلاص. فردي ديال الماء نشوف ايناس نشوف سا سي كوا licorne. On a tout ce qu'on veut. البنات هادي 8 ديال الليل فريمون جو سوي كاو كلاكي. ما كنت خاصني نوريكم لا فاليز لان جو سوي سيغ انه غدا غادي ننسى ومن دابا شويه غادي تجي مالك خاصها تنعس. نوريكم ديجا لي تروك اللي خديت الملك اللي ما وريتلكمش لا فيديو حيت بون ملك فاقماتني وشربات لو جو كباتو على راسها وزقاتني نرجع للدار. المهم واحد الفيلم بلا ما نعاودو لكم سا سير غيان. مي بور فو دير الميزات اللي كاينين بور انفون ان فيت يا دو جولي تروك. بعدا ديجا ما وريتكمش لو شابو اللي خديت انا هاد النهار. جو سي با عرفتي هاد النهار عندي مع الحمر دونك هذا من عند ايام
ب 5 euros donc c'est pas cher du tout. sinon عند اوكيدي انا جو نقلب نوريكم. دونك عند اوكيدي بور انفون نبداو بايناس. دونك خديت لها هذا سي نوفيل كوليكسيون ا 12 اورو مي كانوا دايرين 3 اكسسوار غتاخذوهم 7 اورو و5 غتاخذوهم ب 10 اورو. دونك بور ايناس خديت لها هذا لو شابو هذا وهادي وما لقيت نزيد الحاجه الثالثه زدت هاد لا بير دو شوسيت. دونك هادو الثلاثه ب 7 اورو اوليو كو هذا ب 9 وهذا ب 10 وهذا ب 6. وبور مالاك اوسي بون يافي با لا ميم بروموسيون ولا جو بونس يافي لا ميم. المهم ما كانوش كاتبينها مي خلصت هادشي كامل عاوتاني ب 7 اورو. فيها هذا ان شابو جون جا سوبر جولي وخلاص هذا حيت يا بيبي دونك داير لها هنايا باش كتشد وهنايا ان بتي شابو بلو وهذا روج دونك صا بجوج بهم هما كانوا 7 اورو. ولي خديت هاد الحلقات هادو كحل من عند اشم ب4 صافي. والله ما خباش عليك. وي حاجه وحده اخرى نسيت ما وريتها لكمش. شوفوا الروينه انا اخر حاجه خديت هاد لو ساك دو بلاج فوالا. دونك هذا لا بلاج هذا من عند زغا ب 20 على باز كان ب 40 فوالا. وفي قلب منه كاينه هاد اون بوتيت بوشيت لي كتزول. دونك هادي اللي غدير فيها الصرف والتليفون لانه فحال شتيو متقب هكا بزاف. انا افغي دير سا ما ان بتي بو ديرانجي مي فيو كو ما كانش عندي لو شوا وما لقيتش قلت اوكي سي با غراف. كاين في حالي ولا هذاك ملي كنبدا كنجمع لي فاليز كنبداهم والميزان حدايا باش كنبقى كندير وكنوزن كوم سا ما كنديباسيش. نزولوا هذا الكاس من هنا. الوغ بحال شتو غادي نمشي بدو فاليز وغادي نزيد اون اوتر فاليز اللي غادي ندير فيها لي كوش ديال ملك وغادي ندير فيها الماكله ديالها لي بتي بو دو فروي اي دو ليغوم. ما ديتش بزاف مي المهم ديت اللي غادي نحتاج. في هاد لا بروميير فاليز دونك فيها ايناس وملاك وشويه ديالي انا ولا بد خاصني ندير داكشي ديالي. دونك بوغ البنات انا جمعت لهم لابارتي ديالهم بحال هكا صبيبطاتهم وداكشي. اي لو تروك اللي درتو اللي ما عمري ما درتو اول نوبه وفرحانه براسي و سوي فيغ دو موا انني ديت هنايا ان فيت ملي كنت مشيت لدي ام خديت هاد لا تروس هادي وهاد القريعات الصغيورين ياك باش كتعمرهم بلي برودوي ديالك تو سامبلومون. دونك هنايا درت شامبوان د ايناس شامبوان د ملك واخا دابا والله ما عقلت عليهم. هذا شامبوان د ايناس شامبوان د ملك لو جيل دوش وخلاص. كانت عندي هاد لي بتي مينياتور خاصكم تعرفوا سي انا في الصفر هو اللي كنحاول نخدم لي مينياتور اللي تيكونوا عندي فريمون كنحاول نديهم معايا لان سي لوكازيون انك تخدمهم بها. باش ديت هذا سي هادي فيها لي تروك ديال البنات وفيها هنايا ان لي نو سي ان كونسونطري او لي دامونت لوكسيتان وكاين اون ويل دو دوش و اون ويل سيش دونك هذا اللي لهم. سينون اون اوتر بتيت تروس انا عرفتي راني كندير قتله ديال لي تروس. هذه لا تروس هذه فيها غير لي برودوي سولير دونك نوريكم كاينين اللي شافوا هادشي في انستغرام. هذا سي ان ايكران سولير بور لو فيزاج دونك هذا لي انا والبنات خديت لهم هاد لي زيكران سولير من عند دي ام اي سون سوبر بيان. غادي تسولوني علاش شو نطرت الكسوه دونك غتسولوني علاش عرفتيهم من القدام. شوف عاد دابا عاد بخاتمي من الكتف. المهم هذا ان فيت هذا خفيف بور لو كور دونك سي ان بشيت هذا كنديرو دغيا. هادي سي بور لو فيزاج فوالا مي هادشي كيكون مكتوب بالالمانيه راني كندير داكشي غير ثقافه عامه. وتا هادي بور لو كور مي هادي كتكون ان بو بلو ايبيس. وخلاص انا بور برونزي كنخدم هذا نتاع غارنيي جيم بوكو. ديت معايا دي ماسك بور فيزاج هادو ان فيت اللي ما تساؤليش هنايا في هاد لا تروس داياهم لانكم عارفين مع الشمس مع فوالا ليكسبوزيسيون الشمس النهار كامل دونك لو جا كيتكرفس دونك فو ميو هيدراتي. هادي لا بتيت تروس ديالي ديال لي سوان هانتوما نوريها لكم. ديجا ما دايا معايا دوطخ ماسك هادي شفتيو ان سيروم كونتور زيو وفي ان فيت وهذيك لا تروس الصغيره اللي وريتكم قبيله فوالا هانتوما شوفوا هنايا هادي هاد لو بتي فلاكون صغير حتى هو كان ديك لا تروس اللي خديت من دي ام وعمرت فيها لا كريم دو جور ولا كريم دو نوي ديالي ان شاء الله ملي نوصل ديك الساعات فوالا هادي بانت فوالا درت فيهم القياس اللي غادي يقدني بور 15 جور كريم دو جور كريم دو نوي وخلاص صافي لي برودوي بور نيتوايي الفيزاج
هاد لاطروس هادي والبنات هادشي راني باقي ما ساليت عافاكم، راه مازال كاينه لاطروس ديال الميدي، لاطروس ديال المقابض ولاطروس ديال المكياج. دونك هاد لاطروس هادي فيها اصلا نجبدها لهنايا سا سري بلو سامبل. دونك دايره فيها ديودورون ياك. هادي سي اون ويل بور لي شوفو، دونك شوفو فيزاج كور، دونك بور ليدغاتاسيون بحال اللي قلت لكم دائما. هذا سي ليستيرين كوا راكم عارفين واش كيصلاح. هذا الشعر نتاع بيوسيلك لو سيروم الي سوبر بيان فريمون كيخلي الشعر زوين. وديت معايا هذا سي ان رافريشيسون فيزاج، دونك بصح ديك الشيء المهم كديروا على وجهك ديك بشيت سي اون بروم رافريشيسونت اي ا باز دي زويل اسونسييل. لي في هاد لا ماركه دي ديكليور وهادو اليزابيث اردن، هادو غتلقاوهم عند بلانيت بارفان. ميني دونتيفريس من نسيت باقي ما درت لا بوسادون سا طون بيان الحمد لله راني شفت. وخلاص بالنسبه لشعري دونك انا ديت الشامبوان كبير والماسك كبير حيت فوالا بغيت. هادي سي لا غام سيري اكسبير نتاع لوريال. هاد لا غام هادي ديجا جربتها هذيك العام و الي سوبر بيان، جربتها في الصيف. وهادي سي اون غام ابري سوليل، نو ان فيت سي بور لي شوفو كي سون اغريسي بار لو سوليل، دونك فريمون تغسل بها شعرك زوينه بزاف. دونك فيها لو شامبوان لابري شامبوان وفيها هذا سي هادي ان فيت سي ان سبراي كديرو في شعرك وواخا تبقى النهار كله في الشمس مي هو سا بروتيج. وخلاص هذا نتاع كلوران كتعرفوه نتاع ايناس سي بور افوار دي بيتي ريفلي بلون. دونك هذا ديال ايناس سي بور افوار دي بيتي ريفلي بلون. وكلاس ان جيل دوش اللي ديت معايا نتاع نيفيا اللي هو لو لوف سانشاين. فوالا هيا خلاص عاد مكمله حوايجي دونك لي او وباش غنعس. وخلاص ان فيت شنو درت هذا العام، درت هاد النوبه هادي فيها الساك والصنداله والصباط. مي اسكو جي في لي جافي با لابيتود دو الفير هو سورتو كتكون عندك اون فاليز بحال هكا ما عندكش ديك الجياب وديك الشيء ما كنلقاش فين كنحط ان فيت كتحط سوتيرات وسليبات كتحطهم هنايا مي كيترونوا واحد الروينه غراف. دوكو خديت هكا اون بوشيت ديال الساك ديالي وعمرتها بسوتيرات وسليبات. هنايا لا بوشيت هي فيها الساك ولي لي اكسسوار، وهنايا هي فيها الصنداله وداك الشيء. وخلاص حوايجي هما هادو. جي ادوري هاد لو هذا زوين. اي دونك ان فيت ما بقاليش بزاف ما نجمع. جو في اسيي دافونسي دابا قبل ما طلع مالك الناس لان سينو مالك ملي كتطلع ما صافي ما يمكنليش ندخل للبيت. ومازال عرفتي هنايا شوفوا لي كولي اللي باقي ما تحلو. هادي لا تروس ديال الصباغه مي بون ما غاديش ندي الصباغات كاملين، غادي ندير يلاه 2 ولا 3 كولور. دايوغ منهم هاد لو موف اللي دايره انا هاد النهار سي با واش تكونوا لاحظتوه ولا لا مي il est super beau. و la teinte ديالو en fait c'est un vernis ديال Lancôme و c'est le numéro 2 le numéro 2 ديال Lancôme. والبارح بالليل شنو درت البارح بالليل سي كو جمعت المكياج ديالي قلت باش يبقى لي يلاه نحطو في اون تروس وغادي نوريكم شنو غادي ندي معايا. فريمون ندي معايا بزاف en fait شنو وقع لي هاد الصفره هادي قلت ليلى دائما ملي كنكون غاديه كنقول اوبتيميزاسيون ديسباس ما نديش بزاف ما نتقلش داكشي وكتبقى غادي ودير معاك غير شويه تاع الحوايج وداكشي سيري قلت هاد النوبه طومبي الا خاصني ندي معايا الحوايج بزاف غندي بزاف مي غادي ندير تو سكو انا جي اونفي دو ميتر جي اونفي دو بورتي ولا الماكياج ولا شي حاجه ما غاديش نسوق. داير خاصني عاد نمشي نزيد الكيلويات نشريهم دونك قلت ما غاديش نسوق وغادي ندي معايا تو سكو جي اونفي دو فير. وبهذا غادي تشوفوا هذا المكياج هادشي كامل اللي غيبان لكم دابا. المهم اول حاجه هما لي روج ا ليفر. دونك ديت معايا هذا سي لو بوم ا ليفر هي سوبر بيان تاع بودي شوب مي هذا ما غاديش نديه غير محطوط هنايا بالغلط. دونك هادو هما اللي غادي ندي. هانتوما شوفوا لي كولور. هذا سي دو روج بجوج بيهم. ensuite كاينين هادو نتاع نيكس ها هما دو لي كولور سي دي كولور فلاش فريمون دي تروك فلاشي. وفي الصف الثاني كاين هذا لو روبيو ديال ماك اللي راني دايره هذا النهار. كاين هذا ديال مايبلين حتى هو الي سوبر بيان. وهاد جوج عكاكرات ديال افون هاد لو روز فيشير غزال. هذا سي بور ديدغاتاسيون ديال لي ليفر. هذا سي كيخليك لي ليفر تانتي جو بونس فايت لي وريتو لكم كنت وريتو لكم في الروج اصلا ما نمشوش كنت وريتكم ديك النهار فوالا كنت وريتكم ديك النهار لو روج هو هذا مي هذا سي ان فرامبواز. دونك النوبه قلت غادي نبدل وغادي ندير لو فرامبواز. خلاص غسلت لي بيوتي بلاندر ديالي البارح دونك هادو. هذا سي لا بروم فيكساتريس ماكياج سورتو مع الصهد وديك الشيء نتاع ماك. وغادي نجيو هنايا
البلاصه داكشي اللي ستفت. الوغ هانتوما باش تفهموا داكشي ستفت انا فاش ملي كنجي ندي معايا المكياج باش ما كنساش كنبدا لوجي فريمون اي حاجه كنبدا بها. دونك بور سكي لا بودر ديت هذه لا بودر ديال ماك معاها هذه نتاع نيكس زوينه بزاف وهذا سي ان برونزر. لي فون دو فوالا هادو سي دوطخ بودر دونك دايره 3 ديال لي بودر حتى الا غنكون عروسه انا غنبقى نماكيي كل ليله. هذا اون فيت لو فون دو تان ديال كلارانس. هاد لو فون دو تان هذا ديال كلارانس اللي وريتكم هو اللي انا دايره في وجهي هاد النهار دونك هو اللي شفتوني قبيله دايره و il est très léger وزوين. هذا قلت ان فيت بقى نديرو حتى في وسط النهار سورتو انه فيه SPF 50. هانتوما فيه SPF 50 دونك هذا سي سوبر بيان يبروتيج لو فيزاج او ميم طون غادي يخلي لي لو تان غيخلي لي لو تان مقاد. وهذا العام دونك تنقول مي ما عرفتش مي اولا منين نعوم ما نفزكش شعري ما نفزكش وجهي كوم سا ما نابيميش ما بو فوالا. دونك هذا قلت سافا سيرفير. فون دو تان ديت هادو نتاع نيكس ديت دو تانت واحد اللي دابا كيجيني دابا وواحد ملي غادي نتشمش شويه حيت انا كنكحال في الشمس. ديت الهايلايت دونك ديت هاد لاباليت هادي نتاع نيكس زوينه بزاف فريمون فيها بزاف نتاع لي كولور نتاع الهايلايت مع هذا ديال ماك مع لو هايلايت نتاع ماك وهذا سي ان تروك بور éclairer لو فيزاج ويعطيوه ليكلا. دونك هادو سي لي كريون ا ليفر هادو سي لي فوسيل شنو اخر وخلاص. هنايا هانتوما انتي سيرن ماسكارا سورسي وهنايا تو سكي ايلاينر وكريون. هذا سي لو سافون بور نيتوايي لي بانسو. وبالنسبه لي باليت هذه بزاف هادشي لي باليت دونك ديت هذه لا باليت ديال نيكد كتعرفوها. ديت هذه لا فيس كانت عندي قديمه نتاع اوربان ديكي مي فيها دي كولور زوينين بزاف. فوالا هذه شحال ما خدمتها قلت سي لوكازيون. ديت هذه هي دي كولور زوينين نتاع نيكس بيان سور. انا غتشوفوا عندي ماكياج بزاف نتاع نيكس. خلاص هذه سي اون باز ا بوبيير. وهاد لا باليت هذه ديال لونكوم اللي حتى هي الي سوبر بيان غنحاول نحلها ونوريها لكم. سي فريمون دي كولور ديتي. شوف فوالا لي في هادو هما هادي الجميع نتاع ما فاليز. مازال حنا اوني لاندي ما غادي نسافر انا ان شاء الله حتى دون 2 جور ميركودي مي قلت غنحاول نجمع مي فاليز قبل لانه دائما كنجمعهم وكنخلي حتى لا ديرنيير مينوت وكنخلي الدار مربوله واحد التروبيله انكرويبل تدخل ماشي انا اللي غادي نجي غنجمعها من بعد. قلت دابا فيكو لا فام الميناج كتجي ماردي جو في ان بروفيتي غادي نشد ما فاليز اليوم فوالا كوم سا جو سوي ترانكيل. وغدا يدار الميناج تكون دار مجموعه مقاده زعما داكشي نتاع الناس الحاذقين وداكشي اللي كتبغيو اللي انا ما عنديش معاه بزاف. اي دونك فوالا هاد لا فيديو هادي بلوز او موان وريتكم صراحه حيت يافي ريان دو سبيسيال مي فريمون البنات بزاف اللي طلبوها مني قالوا لي ليلى نديري لا فيديو رونجمون فاليز داكشي بحال اللي كندير كل عام بريباراسيون. دونك فوالا خرجتيو معايا داكشي كامل اللي خاصني يتقضى. لاني ملي كنبغي نهضر بالزربه حيت دايرين واحد شويه ديال السردين بدات كتعطي ريحه ديال السردين طالعه للدار. اي بي فوالا دونك سي سا لا فيديو. جيسبر انها تكون عجبتكم. ما نقولكمش فاتكم يمكن تكون فاتكم في شي حاجه مي راكم عارفين انا ماشي ناسيونال جيوغرافي ماشي الجزيره ماشي هذا اللي كيبغي الثقافه ويتعلم ويكون يزيد شي حاجه راه يمكن يشوف ديك لي شين بوغ افوار اون انفورماسيون ديريكت مي اترافير لي شين يوتيوب راه لانفورماسيون ما كتجيكمش ديريكت مي انديريكت كتوصل لكم على حساب كلها وشنو هو. المهم تكونوا فهمتيوني الا فهمتيوني فعبروا على داكشي اللي بغيت نقول لكم. سي دي زونت بوزيتيف سي لونفي دو فيغ سي اوتر شوز كي سو بارطاج من غير ديك هل تعلم انه فهمتيوني شنو بغيت نقول. اي دونك فوالا دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله سيغمون غادي تكون اون فوا ان فواياج. الله يوصلنا على خير و